السلام عليكم، تحياتي لكم الإخوان والأخوات. معكم سعيد مول الماعز الألبين في هذا الفيديو الجديد. هذا الفيديو كما كتشوفوا خاص بالنحل. بغينا نشاركو معكم الإخوان هاد الخلية بلدية ما شاء الله اللهم بارك، وبعض المعلومات على الخلية البلدية أو الجبح البلدي اللي معروف سابقا. هذا هو باش كانوا خدامين جدودنا، وكان ما شاء الله كيعطي واحد الكمية ديال العسل تبارك الله وحرة 100%. ولهذا الإخوان أنا مازال حافظت على هاد الخلية هادي، والحمد لله ما كتخيبنيش كل عام ما شاء الله. ضروري كتعطيك واحد البركة. لهذا شاركت معكم الإخوان هاد الفيديو هذا. المهم ملي كنشوفوا هاد الخلية ديالنا على برا بحال هكا كنعرفوها راها راه خلية ممتازة، بلا ما نحلوها بلا والو، بلا ما نطلعوا عليها من الداخل بلا ما والو. كنشوفوا غير هاد الحالة، هاد الحركة ديال النحل على برا كنعرفوا راه الخلية ديالنا ما شاء الله اللهم بارك راها في حالة جيدة الإخوان. ولهذا ملي تكون عندك واحد الخلية ولا جبح بلدي كتشوفوا بحال هكا في هاد الظروف هادي كتعرفوا راه الحمد لله راه غادية خلية ديالك مزيانة. وهاد الخلية الإخوان راه ما بقى لها والو باش تعمر، وإن شاء الله ولما لا باش ناخذ فيها شي طرود. هادشي اللي كاين الإخوان، بغينا نشاركو معكم هاد الخلية التقليدية. كيف قلنا.